وأنا بتشكر كل عمين. Yo مرحبا اصدقائي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جبت لكم فيديو جديد. اصدقائي قبل ما نبلش هذا الفيديو بتمنى قبل ما نبلش هذا الفيديو نزلت لكم مقلب بعنوان مقلب الحب البنت. Okay، هو الفيديو بصندوق الوصف. قلت لكم اللي بينشروا عن اصدقائكم على الانستغرام، فيسبوك، وين ما كان. Okay، في عالم نشرته تعبت وصورت لي شاشة فيديو، يعني صورت فيديو شاشة، يعني عم بنشروا فيديو شاشة. وشكرا كثير لكم، وانا وعدتكم يلي بيسوي هذا الشيء رح ادعم له قناته. وتحياتي لكم معلم، يعني عن جد شكرا كثير لكم هدول الناس. يعني المهم قنواتهم بصندوق الوصف، يلي بده يدخل بهالمشاركة وادعم له قناته ما في. ان كنت بنت وان كنت شاب، ان كنت بنت وان كنت بنت، ان كنت، المهم ما بتفرق. يلي بده يدعمني يروح على الانستغرام. هلا هون حطيت لكم الشاشة هيك هيك، دعمني هيك هيك. Okay، يلي بده هيك معلم share، واتس، فيسبوك، ماسنجر، وين ما بدك، باشاتك كلهم هون. هاي الشاشة صورت لكم اياها مشان تعرفوا. المهم روح لعندي على الانستغرام وانا هسه بوضح لك اكثر. نبعت تسجيلات صوت واللي بده يحكي معي هنيك بقول لك شلون تدعم قناتك. وشكرا كثير لكم، روحوا اشتركوا بقناتهم وتابعوني على الانستغرام، اشتركوا بقناتي الثانية خليها توصل لل1000. المهم يا جماعة قبل ما ببلش هذا الفيديو تحياتي لكم، شكرا كثير لكم، شكرا على متابعة هذا الفيديو. بتمنى منكم تنزلوا تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس لحتى يصلكم كل شيء جديد. في زر احمر مكتوب اشتراك اضغط عليه، وفي زمور الجرس اهم شيء اذا تشتركوا. شكرا كثير لكم، بس من بعد اذنكم فعلوا زر الجرس ما حب يعني خلي يصل الاشعارات لحد ما عم تصل. ومن بعد اذنكم like like للفيديو معلم خاصة بس like بصير ازرق. والكومنتات معلم كثير قليل، يعني ما خيو اكتبوا ايش ما بدكم، لا اكتبوا لي زي ما بأثر. المهم يا جماعة بتمنى تكتروا كومنتات عشان يطلع الفيديو. Okay، لانه فيديوهاتي صايرة هابطة. على كل تعليقات ايش ما كان، قلوب، مرحبا اهلي كيفكم. المهم وشكرا كثير لكم. بعرف طولت بالمقدمة مشان اوضح لكم الفكرة. Okay يا جماعة اليوم الفيديو مختلف كثير كثير، يعني عن جد اليوم اول فيديو هيك بشوفه. دخلت على اليوتيوب وعم بتصفح بامان الله ولا اشوف لكم فيديو، يعني انصدام كثير كثير قوي. شخص يعني اللهم يعني خلقت الله، مقطوعة ايديه، يعني ما عندهم ايديه، اللهم عافينا، يعني خلقت الله. المهم يا جماعة وعم بلعب ببجي باجري، باصابع اجري، يعني اذا بتشوفوا الفيديو ما حتصدقوا. Okay رح نشوف الفيديو سوا. Okay وخلينا نبلش. ما حيطلع يحط like، والما مشترك ينزل يشترك، فعل زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. علقونا تعليق حلو حبانكم. خلينا نبلش يا جماعة، خلينا نبلش الفيديو مع بعضنا. Okay الفيديو هلا رح يطلع مع بعضنا. Okay خلينا نبلش. Okay عم بلعب باصابع اجري يا جماعة، لا تدقوا، اسف. أنا okay شوفوا هون نازلين بطيارة، شوفوا وين بده ينزلوا. عم بلعب يا جماعة، بدي تدقوا انه عم بلعب على اصابع اجري، يعني شو هال، يعني ما شاء الله ما شاء الله. Okay بتمنى تكملوا الفيديو للاخر. Okay كملوا الفيديو للاخر. Okay okay شوف يا جماعة، نزل من الطيارة، نزل من الطيارة، ويعني طلعوا طلعوا عم يعرف شلون عم تنزل اللاعب وبأصابع اجري. انت بدي تدق على اصابع اجري، يعني ما شاء الله هالاحتراف يعني. Okay okay يا جماعة شفتوا هلا نزل وعم بلعب نظامي. Wow يعني عم بلعب نظامي، يعني ما عم بلقلق ولا شيء ما شاء الله. Okay عم بدخل بنط. Wow wow يعني عن جد ما شاء الله، ما شاء يعني ما شاء الله. طلعوا طلعوا يا جماعة، شوف شوفوا عم ياخذ اسلحة وكأنه عم بلعب بايديه، يعني عن جد ما شاء الله كفو، الله يحميه. طلع wow wow يعني طلع طلع. انتوا دقوا دقوا شلون عم بلعب، يعني انتوا دقوا. جربوها، فكروا فيها عن جد ما شاء الله. okay عبين على شخص كني شلون هيك هذا ابدا، يعني صعيبة اجي بلا. okay عدد 600 ايه عم بلعب باجري يا جماعة، بلعب باجري وعم بثبت ال aim، فهمانين انتو؟ عم بثبته، عرفتوا علي شلون؟ واصدقائي هلا مثل ما شفتوا يعني شلون عم بلعب باجري، بس ما انتو ما شفتوا الشخص انتو. wow هلا هذا شلون عم بلعب باجري، بركي كذب عنده ايدين. رح افرجيكم الشخص. هاي نفس القناة، رح ندخل على نفس القناة يا جماعة. okay وهلا ها هذا هو الشخص نفسه يلعب بلعب. okay خلينا نشغل الفيديو سوا. okay 1 2 3، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي وعليكم السلام. شوفوا يا جماعة، على طول بتضلوا بخير وبصحة وبعافية يا رب. امين. ربي يسعدكم جميعا، وانا بتشكر كل عمين وربي يسعدك. تحياتي لك بدعمي ومشاركة القناة. تحياتي لكم. اليوم المقطع راح ينزل مقطع حلو وخفيف مثلكم. ان شاء الله المقاطع عم تعجبكم، وان شاء الله التقديم والانتاج. طبعا مثل ما قلت لكم انه انا عم احاول اعمل اللي بقدر عليه، وان شاء الله الله يوفقنا جميعا وربنا يسعدكم. امين كلياتكم، وتحياتي لكم جميعا. مثل ما شايفين يا جماعة يعني بتمنى لكم مشاهده ممتعة. طبعا ما راح احرق عليكم شو اللي بصير بالمقطع، انتم شاهدوا بنفسكم. وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة مثل ما شفتوا قدامكم، يعني قدامي قدامكم، يعني عن جد الشيء اللي شفته، يعني شخص ما له ايدين عم يلعب بوبجي وعنده يعني تثبيت aim، يعني ما شاء الله عن جد ما شاء الله. هذا اسمه يعني احتراف. يعني عن جد تحياتي لك اول شيء، يعني هذا الشيء انصدمت عليه عن جد. يعني يا بقلب هيك عم بصفي على اليوتيوب، لما انا هيك بدي الاقي شغله واستلمها، اول شيء بروح بستلم اليوتيوب، اول عالم انتم بتبعتوا لي. okay إيه، شفت هذا شخص يلعب ببجي باصابع رجليه، راسا شيكت عليه. مثل ما شفتوا يا جماعة عن جد هاد يعني ما صدقت. مثل ما شفتوا يا جماعة هذا كان الفيديو. بتمنى يكون عجبكم، بتمنى اخذتوا الفكرة من هاي الافكار، بتمنى تدعموا هذا المقطع. اللي بده يشارك بهاي المشاركة يبعث الفيديو عند اصدقائه، فيس وين ما بدكم، فيسبوك، انستغرام، واتساب، عند اصدقائكم كلياتكم. صوروا لي شاشة وابعتوا لي على انستغرام وراح ادعمكم ان شاء الله. احبكم وشكرا كثير لكم، شكرا لمتابعتكم هذا الفيديو، وتحياتي لكم. اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. بترككم مع سبيل الله. السلام عليكم، تحياتي لكم، ديروا بالكم على حالكم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بقناتي على اليوتيوب، ولا تنسوا تعملوا كالعادة لايكو، كومنتو، subscribe. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بقناتي على اليوتيوب، ولا تنسوا تعملوا كالعادة لايكو، كومنتو، subscribe.